انا لو كان نعرف انايا تكون عندي امراة وتقول لي ندو امك لدار العجزة، نقول لها معليش ندو امها لدار العجزة، لا معليش اني معاك، بصح الا ندو امها وامك، الا ندو امها وامك، ايا ندوهم في زوج، معليش ندي امها، هيا ندو امها، معليش ندوها لدار العجزة، بصح لازم نجيب امك معانا، لازم امك تروح مع امها، لازم في زوج يديهم الواد. غير انا اللي قطع وتشرون، ها انت فاني مرتي وخيتي وحبيبتي، اروحي لك تدعوا وتشر مع بعض، ندو امها وامك الى كيف احلى. ها فما تقول لك لا لا امها خط احمر، اما لا انا امها ماشي غير خط احمر، الواد بيناتنا انا وياك ليا. ها هذا العجوز الطلبي روحي فرقي قعد سكني وحدك يا سيدي، معليش ديري دارك وحدك، بصح باه تلحقي له امو تديها له دار العجازه، هو قلبه مات وانت زيدي كملي له على عينيه، عميهم.